السلام عليكم ومرحبا بكم معنا في حلقة جديدة من لا سيري ديال اب انفنتور. في الحلقة الأولى تعرفنا على لا سوليسيون على لا بلاتفورم. في هذه الحلقة وقلت لكم كيفاش تكريو ان نوفو كونت. بالنسبة اللي لقى شي مشكل يخلي لي ان كومونتير ولا يكونتاكتيني نيشان في لادريس ميل ديالي. بالنسبة اللي توفق نورمالمون هذه هي لا فيو الاولى اللي غادي تبان لكم مور ما تانسكريفيتو في لا بلاتفورم. الغرض من هذه الحلقه هو نديكوفريو شويه لونفيرونمون. اول حاجه الا بغيتو تبداو بها هي نبدلو لا لونغ ديال لا بلاتفورم ديال لونفيرونمون. الا بغينا نبدلو لا لونغ ديال لونفيرونمون نمشيو الفوق على اليمين هنا نعاود انجليش نختارو فرونسي. فوالا هذه هي لا فيو برينسيبال. اعتذر نرجعوا لا فيو الاولى. هنا كيبان لكم لي بروجي ديالكم كاع اللي ديجا كرييتيهم بلا ديال الكرياسيون ايتترا واش بوبليي ولا لا. حنا اللي الغرض ديالنا من هاد الفيديو هذه هي كيفاش نكريو ان نوفو بروجي. نكليكيو على هاد البوطون هذا كومونسي نوفو بروجي ونسميوه مثلا اب انفنتور. اختاروا السميه اللي بغيتو ونديرو اوكي. اون فوا كنكريو البروجي ديالنا هذه هي الانترفاس اللي كتخرج لينا الانترفاس الاولى. نبداو ب لو بانو اغوش هنايا. هذه كتسمى لا باليت. هاد لا باليت هذه هي اللي كتمكن لينا نختاروا دي كومبوزون اللي نقدروا اجوتيوهم في السكرين ديالنا ولا في ليكرون ديالنا. كاين دي كومبوزون اللي كيكونوا فيزيبل بحال كيكونوا باينين بحال ان بوطون بحال اون كازا كوشي ان سيليكسيونور دو دات. وكاين دي كومبوزون اللي ما كيكونوش باينين مي كنزيدوهم حتى كنحتاجوهم عاد كنعيطوا لهم بحال مثلا هاد النوتيفيكاتور بحال دابا هذا كيافيش لنا واحد الميساج خفيف وكيعاود يتخبى من بعد واحد 2 سكوند. غادي نشوفوا من بعد هاد الكومبوزون هذا مي غير باش تعرفوا بان كاين دو تيب دو كومبوزون. هادي لا باليت. كاين انترفاس يوتيليزاتور عندنا دي بوطون دي كازا كوشي ايماج لابيل ايتترا. كاين ديسبوزيسيون هنايا هاد لي كومبوزون هادو هما دي كونتينور يعني كنحطو فيهم لي كومبوزون ديالنا اللي شفنا في الانترفاس يوتيليزاتور دو فاسون هوريزونتال مثلا ولا دو فاسون فيرتيكال. وفي هاد لي دو فاسون يعني هوريزونتال بحال هذا ارونجمون هوريزونتال كاين الهوريزونتال سكرول ارانجمنت. هذا كيمكننا اننا نزيدو دي كومبوزون اللي كنقدروا نسكروليوهم على اليمين وعلى اليسار. وهاد الفيرتيكال سكرول ارانجمنت كنقدروا نسكروليو لي كومبوزون من الفوق للتحت. غادي نشوفوا هادشي في الحلقات الجايه. غير باش نكتشفوا شويه شنو هما لي كومبوزون اللي كاينين ولا شنو هما لي فونكسيوناليتي اللي كاينين. كاين الكاميرا كاين ان ليكتور دو فيشي اوديو كاين باش انجستري لو سون باش دير لا ريكونيسونس فوكال تكست ا بارول يعني انت طابي هو يقرا داكشي اللي كتبتي. كاين دي فونكسيوناليتي ديال الديسان كاين ديال لا ماب كاين لي كابتور سوشيال كومبوننت مثلا ان ابل تليفونيك بغيتي تسيليكسيوني ان كونتاكت بارطاجي اس ام اس ستوكاج مثلا في لي فيشيي ولا في اون باز دو دوني كونيكتيفيتي عندنا مثلا بلوتوث ويب. هادشي كامل ديكلونشور داكتيفيتي هادشي كامل غادي نشوفوه فيديو ان شاء الله. هذه لا باليت اغوش الوسط سي لانترفاس داكوغ و باغ ديفو كيكون سيليكسيوني سكرين واحد اللي هو ليكرون الاول. هنا كنقدروا نباسكيلو من اكرون لاكرون وهنا كنقدروا اجوتيو ان اوتر اكرون نعطيوه السميه مثلا سيبوزون مثلا هذا نسميوه لوغين باغ اكزومبل. فوالا ها هو مشى نحل لنا ليكرون لوغين ونقدر نمشي نسويتشي ندوز للسكرين واحد. هادو كما قلنا سي الانترفاس ديال ليكرون كنقدروا افيشيو لي كومبوزون كاشي
ولا لا. مثلا على سبيل المثال النوتيفيكاتور ها هو هنا ملي كنشدو ونجليسيه كيكتب لي هنا كومبوزون نون فيزيبل. داكوغ. هاد افيشي اعتذر، هاد افيشي سي بوغ افيشي لي كومبوزون اللي الفيزيبيليتي ديالهم ما بايناش. يعني مثلا الا جليسيت واحد البوطون هنا ومشينا حيدنا ليه الفيزيبيليتي ديالو، الا كليكينا هنا غادي افيشي لنا لي كومبوزون اللي مخبيين. دونك هاد البانو الثالث، دونك عندنا 4 ديال لي بارتي: لا باليت، الانترفاس، لي كومبوزون. دونك هنايا فين ما نشدو نجليسيو شي كومبوزون غادي تزاد عندنا في هاد السكرين الاول زدنا اون ايماج، هي تزاد اون ايماج. دونك هذا سي بور لي كومبوزون. نقدروا رونوميو لي كومبوزون ديالنا بحال هكا. يعني بوطون مثلا الا سمينا هذا فاليدي، كنصحكم باش ديما تسميو لي كومبوزون ديالكم، حيت غنحتاجو من بعد نانتيراجيو معاهم. خصنا نعرفو كل واحد ديالاش، ما تخليوش السميات محطوطين بحال هكا. ونقدروا نسوبريميو ان كومبوزون من هنايا. دونك كتشوفوا فيما كنختار شي كومبوزون لي بروبريتي كيتبدلوا. لي بروبريتي هما هاد البانيل هذا اللي كاين على اليمين كاع. دونك على حساب كل كومبوزون كيقدروا يتبدلوا لي بروبريتي ديالو. بحال دابا بالنسبه لان بوطون كتكون عندنا مثلا لا كولور دو فون، واش الا اكتيفي، واش لو تكست il est gras ولا لا، واش il est italique ولا لا، لا طاي د لا بوليس، لا هوتور، لا لارجور، واش كاين شي ايماج فيه ولا لا، لا فورم ديالو واش اروندي مثلا، واش ريكتانغولير. دونك جو فوليس انايا ديكوفرير هاد لي بروبريتي كاملين على حسب البوزوان ديالكم، ولا كان شي سؤال مرحبا بكم. دونك هنايا شفنا دابا لي 4 بانو في الديزاينر. نسيت ما قلت لكم بان كاين ان فيت جوج ديال لي فيو في اب انفنتور اللي مهمين. الاول هو ديزاينر اللي هو فيه هادشي تو سكي ان رابور مع الديزاين، والثاني هو بلوك. دونك باش نسويتشي البلوك كنكليكي على هذا البوطون هذا، باش نرجع لا فيو ديال الديزاين كنجي لهذا. دونك في لي بلوك هما سي ان سيستيم دو بازل ان فيت اللي كيخدم به اب انفنتور، اللي كتقدر تاجوتي دي ديفيرون تيب دو بلوك. كو سوا هنايا هما على اليسار باينين كاملين، كو سوا دي بلوك دو كونترول، دو لوجيك، دو مات، دو تكست، ليست دو كولور، دو فاريابل اي دي بروسيدور. غادي نجيو فيديوهات فين غادي نشوفو ان اكزامبل ديال ان بتي بروجي وغادي نهضروا على هاد لي بلوك هادو. مي خص تعرفوا واحد القضيه، سي كو باش نكومونيكيو مع لي كومبوزون ولا باش نزيدو دي كونديسيون على لي كومبوزون كنستعملوا ان سيستيم دو بلوك اللي هو ان سيستيم دو بازل. يعني هاد لو بازل هذا كنقدر نشدو ونحطو ونجي نلصق معاه ان بازل اخر باش ندير اون لوجيك ديغيير، باش سوا مثلا في لو كليك ندير واحد لاكسيون، ولا في لو كليك مثلا نتيستي على واحد لي كونديسيون الا كانوا صحاح ولا لا ايتترا. نقدروا نسيزيو دو تكست في واحد لو شون، نقدروا نبدلوا اون ايماج، نقدروا نلونسيو واحد ليكتور على حساب شكون هو الايفنت ولا شنو هو ليفينمون اللي غادي يلونسي لنا. هادو غنشوفوهم في فيديوهات ان شاء الله مقبله. نتوما دابا اكتشفوا كريو ان نوفو بروجي واكتشفوا لي كومبوزون كاملين، وحاولوا الى عندكم ديجا دي موك اب في بالكم يعني كريو لي زيكرون لي كومبوزون اللي ديجا صايبتو في لي موك اب. ونتلاقاو في فيديوهات فيديو جاي ان شاء الله. وشكرا على المتابعه.